السلام عليكم اصدقائنا الاعزاء، يا اهلا ومرحبا بكم. هذه تشوفون هاي المليكانات، هاي المليكانات مال قصات تجي. طبعا هي عندنا 5 الوان، هذه 4 الوان. احنا راح نسوي لكم عرض بيهن على مود تاخذون تتعلمون بيها قصات. هذه المليكانه شوفوها، هذا طبعا مليكانه كلش يعني عادية الى درجه. هذا شعرها، شوفوا طول شعرها. هذه يعني تصير بيها قصة او قصتين، تقريبا قصتين على قولة ست مياسة، 3 قصات تصير بيها هاي. زين، هذه المليكانة عندنا 4 مليكانات راح تصير العرض مالتها، 4 مليكانات مال قصات. زين، وياها تجي stand منضدي واحد، بس واحد، هذا تثبت بيه وتشتغلون عليها. زين، ويجاها set فرش مشط كوكو. هاي المجموعة كلها ب25,000 دينار. 4 مليكانات مال قصات عادية جدا، يعني حتى من تشوفوها زين قرب الكاميرا عليها حتى يشوفوها، حتى شكلها يمه حلو. زين، وياها stand منضدي واحد، وياها set فرش ب8 امشاطه مال قصات، يعني كل انواع set الفرش كوكو، sorry set مشط كوكو. زين، هذا العرض ب25,000 دينار، اللي يريد يطلبه. تحياتي لكم.